يا أيها الناس، كيف رغبتم ورضيتم في الدنيا؟ فإنها فانية، ونعيمها زائلة، وحياتها منقطعة. فإن عندي للمطيعين الجنان بأبوابها الثمانية، في كل جنة 70,000 روضة من الزعفران، وفي كل روضة 70,000 مدينة من اللؤلؤ والمرجان، وفي كل مدينة 70,000 قصر من الياقوت، وفي كل قصر 70,000 دار من الزبرجد، وفي كل دار 70,000 بيت من الذهب، وفي كل بيت 70,000 دكان من الفضة، وفي كل دكان 70,000 مائدة، وعلى كل مائدة 70,000 صفحة من الجوهر، وفي كل صفحة 70,000 لون من الطعام، وعلى حول كل دكان 70,000 سرير من الذهب الأحمر، وعلى كل سرير 70,000 فراش من الحرير والديباج والاستبرق، وعلى حول كل سرير 70,000 نهر من ماء الحيوان واللبن والخمر والعسل المصفى، وفي كل نهر 70,000 لون من الثمار، وكذلك في كل بيت 70,000 خيمة من الأرغوان، وفي كل خيمة 70,000 فراش، وعلى كل فراش 70,000 حوراء من الحور العين، بين يديها 70,000 وصيفة كأنهن بيض مكنون، وعلى رأس كل قصر من تلك القصور 70,000 قبة من الكافور، وفي كل قبة 70,000 هدية من الرحمن، التي لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، وفاكهة مما يتخيرون، ولحم طير مما يشتهون، وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون، جزاء بما كانوا يعملون، ولا يموتون ولا يبكون ولا يحزنون ولا يهرمون ولا يتعبدون ولا يصومون ولا يصلون ولا يمرضون ولا يبولون ولا يتغوطون ولا ينمون ولا يمسهم فيها نصب، وما هم منها بمخرجين. فمن طلب رضائي ودار كرامتي وجواري فليطلبها بالصدقة والاستهانة بالدنيا والقناعة بالقليل. شهدت نفسي لنفسي أن لا إله إلا أنا، وعيسى وعزير عبدان من عبادي ورسولان من رسلي.